بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقاتكم حكيم الأنف والأذن. طيب ناخد آخر حالة بقى، حالة عمر اللي عمل لوز وسابوله اللحمية وأثرت على مية ورا الطبلة. أنا مش هتكلم على حالة عمر خالص، أنا هخلي الأم هي اللي بتشتكي. نشوف الأم وهي بتشتكي ونرجع لكم مرة تاني. عمل اللحمية واللوز برضه ما كملش شهر واللحمية اتردت تاني، بل افضل المكان من اول. مع ان الدكتور ولا قال لي ده اللحمية ايه وكبيرة. رحت قعدت بقى عندي بقى من ساعتها، قلت اكشف عليه تاني عند دكتور خصوصي. كشفت عند دكتور خصوصي ولفيت، ما فيش كل اللي يديني علاج واللي يديني لحساسية ومش حساسية، لغاية لما لقيت العملية عنده بخنقة ما بينامش بالليل. قلت 100 مرة بيتقلب بالليل ما بينامش. فضل الحالة عنده مستمرة كده لغاية لما عملت معاه في سمعه اللي هو ما بيبقاش بيركز، يعني تفضل تنده عليه ما بيركزش، تايه على طول، يبص على البتاع تايه على التلفزيون. لو قلت يعني اخته اللي هي اخته ما بتحبش بتنام جنبه من كتر صوته. هو الخلق يا حبيبي بيصحى من النوم زوره وجع ويقول لي مصدع، وعلى طول عنده الكحه عنده، فمش لاقي حل. رحت والله ما فيش دكتور عايز يقول لي هو انا ابني يعني هيرتاح ازاي في النوم بتاعه. انا مش طالبه بس هو يرتاح، والله العظيم ما طالبه ان هو يرتاح بس في النوم، لا اكتر مش اكتر من اي حاجه. انا ما دخت وكنت قبل ما اجي الدكتور هشام بالصدفه نازله عند ماما تحت ولقيت الدكتور هشام على التلفزيون. جوزي جه حجزت وجيت للدكتور هشام يحاول يشوف اللحميه لغايه لما وصل لحجم اللحميه بقت فظيعه، سد مناخيره نهائي، وعمل له ضغط وزن، قال لي عنده ميه على ودان عشان سد السمع، وصح كل اللي قاله صح. انا ابني بيحس بيه، وبصراحه والله يعني كتر خير، ما فيش دكتور هيستحمل. يعني بصراحه والله العظيم يعني انا نفسي يعني لو بقه كده ما فيش يا دكتور، ما فيش، ما بيقدرش يسد لا بقه خالص، نهائي ما فيش خالص. فيا رب بس يعني يجي على ايدك الشفاء، خلينا زي اي طفل طبيعي. يا رب يا دكتور. شفتوا قد ايه الولد وشه منفخ؟ شفتوا قد ايه لما كانت بتقفل بقه الولد مش مستحمل؟ شفتوا قد ايه هي كانت بتزعق ومع هذا الولد كان نايم؟ الولد نايم طول النهار بالمنظر ده، ولا نايم ولا صاحي. الحقيقه طبعا هي قالت حاجه مهمه، قالت هي شالت اللوز واللحميه، لكن طبعا ورجعت بعد شهر. ما فيش حاجه اسمها لحميه بترجع بعد شهر طبعا خالص. هي طبعا عملت العمليه، ولكن للاسف اللحميه ما كانتش اتشالت. يا ريت نشوف صور اللحميه كده سريعا. طبعا منظر اللحميه اللي طلعت منه هيقول لنا قد ايه الولد دون. ادي هو طبعا بعد العمليه وعاملين له عمليه الانابيب جوه الودان اهي. بصوا كميه اللحميه دي في طفل مخنوق صغير قد دون. ده مش ممكن، يعني ده فعلا ليه حق الولد يبقى مخنوق. الولد يبقى مخنوق. انا الحقيقه يعني مش هقدر اقول لكم ولا اشرح لكم الام بعد العمليه شكلها عامل ازاي. انا هسيبها هي تتكلم، وهي هتقول احساسها بيها وبطفلها. والله ربنا يكرمك، والله العظيم هذا والله الحمد لله فضل من ربنا. والله ربنا يكرمك. الولد نايم ما شاء الله، هادي، مفيش صوت، الحمد لله. بقى عاملين العمليه بقى لنا قد ايه كده؟ بالظبط كده اسبوع ان شاء الله، اسبوع ان شاء الله، اسبوع بقى لنا اسبوع تقريبا ان شاء الله، كده 5 ايام ما شاء الله. الولد نايم وهادي. اخبار سمعه ايه؟ بفضل الله تمام، بفضل ربنا الحمد لله تمام 100 100. انا عملت له يعني زي ما اختبار كده، مشيته لاخر الشارع وناديت عليه بصوت واطي شويه سمعني. الحمد لله ما شاء الله الحمد لله. من غير خنقه، نايم وقافل بقه تماما وهادي. ربنا الحمد لله والله العظيم. مش عايزه اقول لك يعني في 5 ايام حققتهم لي بقالي سنتين بسرعه الوصام. مش كده والله العظيم، وفضل من ربنا الاول رسول من ثلاثه بعدين. ربنا انت داخله عليا بتضحكي والله انا بدعي لك والله العظيم ثلاثه بدعي لك. السمع اخباره ايه؟ السمع احنا رحنا عمليه انابيب في الودن طبعا والحمايه قد كده الحمد لله. هي حالته النفسيه كمان، حته السمع وحته مناخيره ونومه ده يعني مش هي حالته النفسيه ده. ده فضل من ربنا سبحانه وتعالى. ربنا وصلي ده انا بدعي ربنا وادعي لك والله كل ربنا يا رب يكفر طريق ويشفى يا رب. الحمد لله. وما بكم من نعمة فمن الله. والله يعني ما في حاجة في الدنيا بتسعد الواحد قد ما يلاقي أم زي دي
شفتوا سعاده الام شكلها عامل ازاي، وهي وزوجها وولادها والطفل. على فكره تكلمني في التليفون لغايه اخر مره ما كملتش من اسبوع، وبطمن على الولد، والحمد لله بفضل ربنا بيبقى متابعتي مع العيان يعني زي ما بيقولوا على طول، لان انا بعتبر ان العيان اللي بيعمل عندي عمليه ده في رقبتي على طول. ما فيش حاجه اسمها عملت العمليه وسبته، ما فيش حاجه اسمها عملت عمليه وخلاص ابدا. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.